هاد لا فيديو غادي تقسم لثلاثه ديال النقط مهمه على تنظيم الوقت، وهما سبب ديال النجاح ديال بزاف ديال الناس. اولا غادي نهضروا على كيفاش تعاون دماغك انه يبدا يفكر في لي زوبجيكتيف ديالك. ثانيا كيفاش توصل لهاد لوبجيكتيف ديالك. واخر نقطه وهي اهم نقطه، شنو هي احسن طريقه باش تافونسي في لوبجيكتيف ديالك. يلا بدينا. اول حاجه داك البروجي اللي باغي تبداه وكتسنى الوقت باش تبداه، بداه دابا. دير اي حاجه عندها علاقه بداك البروجي، مهم بدا، لان فاش كتبدا راك كتوجد راسك وكدير واحد البلان. بدا ولو دقيقه ولو 10 دقائق. فاش كتبدا تبلانيفي كتبدا تفكر، والتفكير عنده واحد التاثير كبير على التنميه ديال القدرات ديال العقل ديالك، وكتولي كتبدع في داك البروجي ديالك، وغادي تبقى ديما كتفكر في داك البروجي وتحفز راسك باش تخدم اكثر. اون فوا تبدا ما توقفش، راه كلشي كيجي بالمثابره ولا ديسيبلين. بعد مرات كيكون عندنا بزاف ديال لي زوبجيكتيف مرونين في راسنا وما كتعرف باش كتبدا. شنو دير؟ كتب واحد لا ليست فيها 10 ديال هاد لي زوبجيكتيف اللي باغي توصل لهم هاد العام. كتبهم بحال الا داز العام ورجعوا حقيقيين. مثلا بغيت نربح قدا وقدا هاد العام، ولا باغي نوزنها شحال من كيلو. خذ وحده من هاد لي زوبجيكتيف اللي كتهمك اكثر وقول الا حققتها غادي تبدل لي شحال من حاجه في حياتي. هاد لوبجيكتيف كتبوه في ورقه بوحديتو، وخلي داك الورقه ديما باينه لك. ديرها في شي كولوار ولا ديرها حدا البيرو ولا شي بلاصه ديما كتشوفها، لان بهاد الطريقه غيبقى دماغك ديما كيفكر انه كيفاش يوصل لداك لوبجيكتيف وكيفاش انت غادي توصل لداك لا ساتيسفاكسيون ديالك. ثانيا كيفاش توصل لهداك لوبجيكتيف. باش نوصلوا لداك الهدف ديالنا خصنا نبداو نكتبوا واحد البلان مقسم لديطاش، اي واحد المخطط مقسم له واحد المهمات ولا نقاط مفرقه. ما نخليوش داكشي غير في راسنا. كما قلت في الفيديو ديال تاجيل العمل، غادي نفرقوا هاد لوبجيكتيف لي زوبجيكتيف صغار، مع المدى القصير على المدى المتوسط على المدى البعيد. من بعد ما كتبنا شنو هما لي زوبجيكتيف ديال المدى البعيد، نحاولوا كل نهار نكتبوا شنو غادي نديروا لا غدا. كتبوه في واحد لا ليست، ومن الاحسن نكتبوا هاد لا ليست في الليل باش داك اللاوعي ديالنا ولا لو سوب كونسيون يبقى كيفكر في الحلول فاش كونوا ناعسين. اي حاجه كتبناها في ديك لا ليست وساليناها نضربوا عليها. هاد الطريقه كتحفزك باش تقول راني كنافونسي في الخدمه، وكتدفعك انك تكمل، وكتزيد في الثقه النفس. كاين اللي غادي يقول اصافي بلا ما نكتب، ولكن شنو غادي يخسر الا كتبتي داكشي في 10 دقائق؟ هاد الطريقه كتسمى لا ريغل دو 10 90. اي داك 10 دقائق ديال الوقت اللي ضيعتي في الكتابه كيربحك حتى ل 90% ديال داكشي اللي خاصك دير. هاد النقط اللي كتكتب في لا ليست خصهم يكونوا منظمين. اول وحده هي المهمه، والثانيه اقل اهميه الى اخره. كل نهار ساليتيه كتب ليست جديده وفيها في الاول داكشي اللي ما درتيش البارح، وعاد زيد حاجه جديده. كاين اللي كيقول راه درنا هادشي ولكن راه ما قدناش الوقت، ولا راه ما عندناش الوقت باش نديرو هادشي. هنا غادي تجي اهم طريقه اللي هي الطريقه الثالثه باش تنظم وقتك وتافونسي في لوبجيكتيف ديالك. هاد الطريقه هي احسن طريقه ديال تنظيم الوقت، ديال لا جيستيون دو طون، اللي كتسمى لا ريغل دو 20 80، معروفه على اسم لو برينسيپ دو باريتو، على اسم هذاك اللي اخترعها فيلفريدو باريتو، واحد ليكونوميست عالم في الاقتصاد. شنو كتقول هاد الطريقه؟ عامه في الشركه 20% ديال داك لي كليون اللي عندك هو 80% ديال الشيفر دافير ديال المدخول ديالك، و80% ديال الكليان اللي بقاو هما غير 20% ديال المدخول ديالك. الا طبقناه على الموضوع ديالنا ديال داك لا ليست، راه 20% ديال داك لي طاش اللي كتبنا هو 80% ديال لوبجيكتيف ديالنا، و80% ديال النقط اللي بقاو هو غير 20% ديال داك لوبجيكتيف ديالنا. مثلا الا كتبنا 10 ديال النقاط في داك لا ليست ديال داك النهار، جوج من ديال ديك النقط هو 80% ديال لوبجيكتيف ديال النهار كامل. اذا خاصك تصنف هذوك لي طاش ديالك وتشوف داك 20% اللي مهمين هما اللي ديرهم في الاول ديال لا ليست. اغلبيه ديال الناس كيضيعوا الوقت في ديك 80% ديال لي طاش وكيضيعوا لهم النهار كامل، وفاش كيساليو ما كيحسوش براسهم راهم خدموا، حيت ما كيكونش عندهم اهميه كبيره داك النقاط. باغ كونطخ الا خديتي هي جوج نقاط مهمه وخدمتي عليهم النهار كامل، غادي تحس بواحد الفرحه فاش غادي تسالي داك جوج النقاط المهمين، لانهم هما 80% ديال ديك لا ليست كامله. هاد الطريقه ديال باريتو كتكون ديما متبوعه بواحد الطريقه سميتها ABCDE، ولا لا ميثود ABCDE، وكتقول داك لي طاش هما اهم وحدين كاينين في ديك لا ليست كامله، خصهم يكونوا هما الاولى في لا ليست، والا ما درتيهمش راه حتى واحد ما غادي يديرهم في عوضك.
لي طاش بي هما داك لي طاش اللي خاصهم يداروا في الدومين بروفيسيونيل ديالك. شي واحد كيتسنى انك تصوب له شي حاجه، شي واحد كيتسناك انك تجاوبو على شي ميساج مهم ديالو. المهم هاد لي طاش عندهم اقل اهميه من داك لي طاش ا. لي طاش سي هما اللي ما غادي يبدلوا لك حتى شي حاجه في حياتك، بحال دابا تخرج تشرب قهوه ولا دير شي حاجه في الدومين بروفيسيونيل ديالك ما غاديش تبدل والو. لي طاش دي هما هادوك لي طاش اللي تقدر تعطي شي واحد يديرهم لك، شي ديك لي طاش اللي كديليغيهم. وهاد النقطه مهمه بزاف، لان هاد لي طاش هادو هما اللي غادي يعطيوك الوقت اكثر انك تصوب داك لي طاش اللي كديرهم غير انت. داك لي طاش هما اللي تقدر تيليميني حيت ما بقى عندهم حتى شي صلاحيه. هما ديك لي طاش اللي كان خصك ديرهم شحال هادي وما درتيهمش، دونك غير حيدهم. زياده على هادشي كامل، فاش تبدا تخدم وجا شي واحد يديرونجيك خاصك تقول له لا ما ديرونجينيش، لان كلمه لا ولا نو كتعتبر من اقوى كلمات النجاح باش ما تخليش شي واحد يديكونسونطريك على خدمتك. وديما خصك تكون مواظب باش تطبق هادشي حتى تولي عندك عاده وصعيب باش تتخلى عليها. وحاول تكون ما بين هادوك الاقليه اللي كيتحركوا، ماشي داك الاغلبيه اللي ما كيديروا والو. الا استفدتي من هذا الفيديو تابونا لاشين باش ديما تشوف لي فيديو جداد، وبارطاجي مع صحابك باش كما كنفيدكم حتى نتوما تفيدوهم. وقولوا لي في لي ميساج شنو كتظنوا من هاد الافكار اللي كنبارطاجي معاكم، وإلا عندكم شي اقتراحات يمكن لي نهضر عليهم ولا شي مواضيع نطرق ليهم خليوهم لي في لي ميساج.